بخير وعلى خير، الاحوال ديالكم مزيانه. مرحبا بكم فيديو جديده ومرحبا بالناس الجداد في لاشين. الوغ بزاف ديال البنات يقولوا لينا ديال tu as lâché الوغ كو يلاه بديتي. بون صراحه جي با لاشي، ولكن جو بريفير باش انني نبقى على كار، جو مورغانيز نستف لي زيد ديالي كوم صا نحط لكم ان كونتوني اللي تكون فيه واخا قديده هكا من الاستفاده، ما نكونش كنصور اون فيديو جوست بور لا بوستي وجوست باش انني نكون يعني كنحط كوتيديانمون دي فيديو، ولكن نحط اون فيديو كما قلت لكم تكون فيها شويه ديال الاستفاده، تكون شويه انتريسونت. الوغ كما كتشوفوا في العنوان ديال لا فيديو لتحت تكون عباره على غوم تور اللي بزاف ديال البنات طلبوها مني، سورتو من بعد فاش حطيت لا فوتو ديال لا كوافوز دو شي ايكيا كنت خديت من عند ساره شوبين. الوغ بالنسبه ليا الصراحه لا شومبر كوشي كتبقى اليو انتيم، يعني اللي ماشي خصنا الصراحه نحطوه. مي بون انا جي اسايي باش انني نعطيكم كلكو بوتي ديتاي، كلكو بوتيت ايدي، بلا ما ندخل في ليزانتيميتي. مي بون يعني باش تستافدوا شي شويه بالنسبه للبنات اللي راه كيصاوبوا لا شومبر كوشي ديالهم اولا كيعجبهم، يعني عندهم لو ميم غو كو موا اولا عندهم لو ميم يعني لاسباس في لا شومبر بحالي. بون ما نطولش عليكم نخليكم مع لا فيديو. الوغ البنات مرحبا بكم وقبلوا عليا. اول حاجه غنبدا بها هي لو باركي، ما كانش كنزليج ودرنا هاد الباركي في هاد لا كولور شين كوم سا كيعطي الاضاءه، حيت ديجا حتى لا شومبر كانت اون غري اي اون روج ورطيتها اون غري اي اون بيج كوم سا كتجي لا بياس بلو لومينوز. الوغ البنات بالنسبه لي مور دايرهم بهاد الصباغه ديال الخيال اولا فيروز اللي دغيا كتخبش صراحه، وخديت هذاك لو بوتي تروك من لو سيت شينوا بانغود اللي كومسا واخا كيتخبط الباب ما كتخبش وما كيبانوش فيها لي تراس. جوست حدا الباب دايره هاد لو موبل دو شي ايكيا اللي هاز لي بصح بزاف ديال لي تروك دي بارفان دي ديكوراسيون. بالنسبه للبنات اللي بغاو بحالو اولا يقدروا ديروا بحالو تقدروا تاخذوا غير دي زيتاجير بحال هادو من عند ايكيا وكديروهم وحده فوق الاخرى. لو هنايا هاد لا بوتيت ميزونيت حتى هي من عند ايكيا، حاطه فيها ديك اون بوجي ليد في الليل كتعطي واحد الضو زوين، واحد ديكور زويون. والفوق كاع دايره هذاك لو ديفيزور من عندي انا ندوان، صراحه غزاله البنات سورتو لي زاماتور ديال العود اولا العنبر كيعطي واحد الريحه غزاله هو لي سبراي. هنايا عندي ان بوتيت اسباس دريسينغ وكاينه لداخل لا صال دو بان اعزكم الله، ودايره هاد لو بورتمونطو هنايا كو جو في شانجي بروشينمون ان شاء الله. غادي نحيدها كاريمون، بغيت ندير ان شاء الله هنايا ان دريسينغ اللي يكون اوفر كوم سا نستغل هذاك لاسباس اللي عندي تما، وحتى هاد الحويط هذا نحيدو اولا مهم نستغل هذاك لاسباس اون جينيرال، مازال ما عرفتش اكزاكتومون شنو غادي ندير. وهاد لانترن بنات اللي كتعجبني بزاف خديتها من عند سلمى، هي واحد الصغيوره ديالها كتعطي ديكور غزال. كوكو لو ميغوار دو شي كيتيا اللي صراحه جاتني اسورتي مع لا شومبر مع لا كولور ديال لي موبل اللي عندي. بوغ لي طابل دو شوفي البنات صوبتهم عند النجار، صراحه كيتقاموا بحال غير هو بون تنقولوا راه كيكون داكشي اللي مصوب عند النجار تيكون قاصح، سي فري تيكونوا قاصحين، ولكن لا بانتور ديما ما كتجيش زعما بحال لي مبل اللي هما مشريين دغيا كتقشر.
وانا كان خرج لي فيهم ان بروبليم، سي كو كطلع فيهم واحد الصفوريه اللي توجور خصهم يبداو يتحكوا وتعاود الصباغه. صراحه جو ريغريت فريمون بور لي طابل دو شوفي ولا كومود اللي كنت صوبت عند النجار. Pour le lit, c'est un lit tapissier en velours gris et avec un rangement تحت منه اللي كيجمع لي بزاف ديال الحويجات. الوغ البنات بوغ لا تيت دو لي هكا لقيتها الصراحه ما كتعجبنيش بزاف باسكو ما كنعرفش شنو ندير وسط منها. لو ميغوار دابا il vient de chez جاردن ديكو وعند مدام زهور اللي كاينه سور بني ولات كتجيب لي زارتيكل دو اكسيون. الوغ بالنسبه لي ستور بحال ستور يعني تقريبا في الكوزينه جوغي نوي. بغيتي تظلم لا شامبر راه كتظلمها، بغيتي تخليها مضويه شويه راه كتخليها مضويه، وحتى هو اون غري اي اون بيج. الوغ لي في كيما شفتوا بالنسبه لا شامبر يعني ما كبيراش بزاف، يعني با سباسيوز، ولكن فيها تقريبا 3 متر على 4 ابار هذاك ليسباس اللي فيه لو دريسينغ. مي حاولت نستغل هي بلاصه فيها بلي زيتاجير بهذا هاد ليطاجير ديال ايكيا، حتى هو صراحه كيجي زوين كيجي ديكوراتيف وما كياخدش ليسباس لي بيتيت ايطاجير. وحاولت هذاك الحيط كامل اللي عندي دوفون لو لي نستغلو، هو اللي حاطه فيه لا كومود وحاطه فيه لا كوافيز. سي فو رماركي البنات ما دايراش لي فيوز، دايره غير هذيك لا لومب دو طاب اللي صراحه جاتني اسورتي مع لا شامبر عجبتني، وديجا ما لقيتش ان ميم موديل بحال هاد اللومينير اللي دايره في لا شامبر. بور لي طابي البنات هادو خديتهم من لو سيت شينوا بانغود، صافي صراحه 4 ans ديجا ومازالين مزيانين، يعني ما ضاعوش بزاف. يلا هاد العام لي شي شويه كلاو العصا، دايره وحده تما وحده تما والاخرى في لوتر كوتي. انا هنايا حاطه هذاك لو بوتي لانترن بحال اللي وريتكم الكبير، وهنايا لا فاموس كوافوز بلام، سميتها يمكن بلام ولا ملام دو شي ايكيا اللي صراحه انا اللي فراتني ساره شوبينغ، باسكو البنات كنت كنمشي ا بليزيور ريبريز ايكيا وكنلقاها ديما ريبتور دو ستوك، كنلقى غير لا كولور نوار وشين هما اللي كنلقى ديسپونيبل. الوغ مني لقيت لو كونط ديال ساره قلت بوركوا با، سورتو افيك لو بري اللي دايره هي الي ريزونابل. يعني هذه لا كوافوز الي ا 1000 درهم وهي كتبيعها ب 1200 افيك لي فري دو ليفريزون. يعني انا راه من كازا لبني ملال وفي ميم با 24 اور، راه سي ان بون بلان صراحه. لو سيرفيس اي توب اي لو بري il est vraiment raisonnable. نيزيتي با البنات باش انكم تاخذوا من عندها، وراه حتى البنات ديال كازا كي سون سور كازا وتياخذوا من عندها باسكو لو ديبلاسمون لي زومبوتياج الوغ هي كتسهل عليك كلشي. بالنسبه لاشيز دايره غير هذيك اللي عندي في لا صاله مونجي، سورتو كو لا كولور ديالها سا رونتر دون لو تيم. لو طون اللي نصاوب اون بوف اللي نبقى نديرها ديريكتومون سو لا كوافوز، منها غتكون رونجمون ومنها ما تاخدليش ليسباس. بور لو ميك اب لي رونجمون ميك اب هذوك خديتهم من مرجان. صراحه جو نيتيليز با ترو لو ميك اب، يعني جاشيت جوست لو نيسيسير. بالنسبه لو ميغوار وهاد لي باغيت هادو كنت خديتهم انا من ايكيا دون فالور دو بور لو ميغوار 300 درهم
وهادوك لي باغيت بجوج يمكن 150 الوحده بلا لي لامب ديالهم. هنايا دايره دو بيتي تابلو اللي خديت لي فوتو غير من بانترست. لي تابلو ils viennent de Ikea وحتى هذيك لا بوجي تما ديكوراتيف. اي فوالا لا كوموند اللي قلت لكم حتى هي صوبت عند النجار. كما كتشوفوا راه هادشي بداو كيبانوا لي طاش جون هنايا، وحتى بدات كتقشر شي شويه في لي كوتي، يعني كتبقى ضروري خصك تعاود الصباغه اشاك فوا. نتمنى لا فيديو ديال اليوم تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا ولو قليل هكا كما قلت لكم او ديبار. ما تنساوش تخليو لي لي ريمارك ديالكم كو سوا بوزيتيف او لا نيجاتيف في لي كومونتير او لا سور انستغرام. خليو لي لي زيدي ديالكم شنو تبغيو تشوفوا في لاشين. المهم اي حاجه بغيتو تقولوها لي سوا خليوها لي في لي كومونتير او لا خليوها لي سور انستغرام. وتابعوني بحال ديما سور انستغرام، راه جو بوبلي شاك جور que ce soit des bons plans, des bons adresses, des recettes, des tenues, des outfits, des petites vidéos. المهم اي حاجه تقدروا تلقاوها sur الانستغرام ديالي. alors نخليكم الى فيديو جديد ان شاء الله.